السلام عليكم. مرحبا بكم إخواني الكرام. اليوم غادي نصايبو مع بعض دائرة صفارة الشرطة والإسعاف لا سيرين بطريقة بسيطة جدا. تابعوا معايا الفيديو من الأول حتى الآخر باش تشوفوا كيفاش غادي نديرو ليها. تابعوا معايا هاد الشيمة باش تفهموها مزيان ولا هاد الخطاطة. هذا مكبر صوت عنده زائد ناقص بالإضافة إلى 1 كيلو، هذه ريزيستانس مقاومة، وهذه هنا كاباسيتي سيراميك 223 أو 22 نانو فاراد. هنا 20 كيلو أوم ريزيستانس مقاومة، وهنا مكثف 16 فولت 220 ميكرو فاراد. هذه ترانزستور بي سي 337 إيميتور كوليكتور لا باز. وهنا تي اي بي 32 الإيميتور كوليكتور لا باز. وهنا مقاومة 47 كيلو أوم. أما هنا زر أو بوطون، زر التشغيل. شو تيبقى لينا؟ جي ان دي لاماس ولا الناقص، باتري ناقص. هنا راه الإخوة راني نسيت الباتري الزائد، واني غنضيفو دابا اللي هو هذا. تيدخل هنا في الإيميتور ديال ترانزستور بي ان بي تي اي بي 32. تي اي بي 32 او تي اي بي 42 بحال. هنا باتري زائد. ما هنا منين تيدخل الموجب ديال البطارية، وهنا السالب ديال البطارية، باتري ناقص. كيف ما قلت لكم إخواني، تي اي بي 32 أو 42 بحال، و بي سي 337 ولا بي سي 547 نفس الشأن ولا نفس الشيء. هنا تي اي بي 42 كتبقى لا باز على اليسار، هذه هي لا باز، وهنا الكوليكتور وهنا الإيميتور. كيف ما قلت لكم إخواني، اللي ما عندوش تي اي بي 32 راه يعوضها بالتي اي بي 42. تي اي بي 32 راه يعوضها بتي اي بي 42. هذه بي سي 337، واللي ما عندوش يخدم بي سي 547. نحطو الكوليكتور على لا باز. تحية عطرة لهواة الإلكترونيات والمبتدئين. ومن بعد تنجيب كوندونساتور 16 فولت 220 ميكروفاراد. هاد الكوندونساتور هادي ولا هاد المكثف 16 فولت 220 ميكروفاراد، تنحط الناقص ديالها على الإيميتور. الناقص ديالها تنسودي على الإيميتور، وتنجيب جوج المقاومات، وحدة 20 كيلو أوم، اللي ما عندوش الإخوان 20 كيلو أوم يلاقي جوجات ديال 10 كيلو أوم، هادي 47 كيلو أوم. تنشدهم بهاد الطريقة هادي، تنجمع رجليهم ما بيناتهم بجوج، وتنحطهم على الزائد ديال المكثف، تنسوديهم على الزائد ديال المكثف بهاد الطريقة هادي. سمعتوني إخواني، اللي ما عندوش 20 كيلو أوم يمكن ليه ياخد جوج ديال 10 كيلو أوم ويلاقيهم اون سيري، يعني على التوالي. هذه ريزيستانس 1 كيلو أوم تنسوديها في الكوليكتور ديال تي اي بي 32. هذه 1 كيلو أوم. هذه تبعوا معايا إخواني، أنا درت لكم داكشي مبسط. هذه كوندونساتور سيراميك 223 إما كا ولا جي، 223 ولا 22 نانو فاراد، بحال اللي درتيها مزيانة. وتناخد هاد البوطون بوسوار، هاد الزر ديال التشغيل، تنسودي رجل وحدة على 47 كيلو أوم.
رجل وحدة على 47 كيلو أوم. أخي فضلا وليس أمرا، شكرا. تبعوا معايا إخواني، وتناخد الرجل اللي بقات ديال البوطون بوسوار، تنحطها على الإيميتور ديال TEP 31 بهاد الطريقة هذه. تنسودي عليها. أنا غادي معكم مرحلة بمرحلة حتى النهاية. ضروري غتفهم وضروري غتدخل لك الراسك هذه، حنت أسهل ما يمكن. وتناخد هاد الكوندونساتور هادي ولا هاد المكتف، تنديه لاباز ولا القاعدة ديال BC 337، ومن بعد تنجيب الريزيستونس اللي بقات هي الأخيرة. الريزيستونس اللي بقات هي 20 كيلو أوم. هاد 20 كيلو أوم تنجمعها مع المكتف في آن واحد، نجمعهم هما بثلاثة بهم: مقاومة، المكتف، والقاعدة أو لاباز ديال BC 337، وتنسوديهم بثلاثة بهم. صافي، حنا على وشك النهاية. ومن بعد تنجيب بطارية 3.7 فولت الزائد الناقص. تناخد الزائد أو الموجب ديال البطارية، تنسودي على الإيميتور ديال TEP 32 هنا في هاد البلاصة هادي، مع البوطون بوسوار والإيميتور ديال TEP 32. تيبقى ليا الناقص أو السالب، تنسودي على الإيميتور ديال BC 337 من جهة الناقص ديال المكتف. هذا بالنسبة للضوء ولا البطارية. تيبقى لينا غير مكبر الصوت أولا الباف، حتى هو نوريكم في غتسوديو. واحد غيكون على الناقص، هذا مكبر صوت. واحد غيكون على الناقص ديال مكبر الصوت غيكون على الناقص إما الإيميتور أو المكتف. غنحطو على الإيميتور والمكتف، ولا الناقص ديال البطارية بصفة عامة. ونبغيكم تصيبوا بحالة وتكتبوا لي في التعاليق. وإلا كان عندكم شي استفسار أو ملاحظة فمرحبا، أنا راه هنا الإشارة، غير سألني وأنا نجاوبك. دابا إخواني باقي لنا الزائد ديال الباف. فين غتكون بلاصتو؟ في الكوليكتور، في الكوليكتور ديال TEP 32. تتسودي هاد الزائد ديال الباف. صافي، دابا انتهينا. ما بقى لينا إلا نجربو ونشوف. بسم الله. على بركة الله. مزيان خدامة، مزيان بالفعل الشبيهة ديالها تماما. خاصة غير مكبر الصوت كبير ويرفع الصوت أكثر. مزيان خدامة ناضية. يلا إخواني اكتبوا لي في التعاليق كيفاش جاتكم هاد لاسيرين هادي. نبغيكم تشاركوا هاد الفكرة ولا هاد الفيديو مع الناس ديالكم والأصدقاء ديالكم كذلك، باش يستافدوا حتى هما. وإلا عجبتك هاد الفكرة هادي دير لايك واشترك في القناة باش يوصلك كل جديد. إلى الفيديو الجاي، والسلام عليكم.